اللي طبعا اللي جاهزة عندك سمع الشباب. انا بعطيك، يمكن هي اشتهرت كثير بالمواقع، لكن يمكن ما يعرفون راعيها اكثرهم او يسمعون بالاسم. نبي هذا اللي ابي انا، هل اللي ابي انا علشان يعرفون ان هالشخص هذا هو اللي قاصده. تفضل. يقول يالله يا من شمزون المراويح، تشيل حظ من عن الوقت طايح، اقفى اكتوبر في وساع الصحاصيح، ولا لاح لي من عينة الطير لايح، حتى الحمام من الشبك فيه تجريح، ومن الدروب الجيب جر النوايح، في كل راس اسبوع يحتاج تصليح، تشير زيته كأنها الدم سايح، عسى خلفها فرخة تسبق الريح، خواتها بالوقت هذا شحايح، عسى خلفها فرخة تسبق الريح، خواتها بالوقت هذا شحايح، تغنيك عن رقي الرجوم المداويح، لا شفت مدمعها تهيض القرايح، حمرا يشادي صدرها يابس الشيح، ناشه طشاش رشاش والوسم رايح، والظهر صوان بعنقه صلافيح، سنوبها الاجواد موسى الذبايح، وكفوفها تشبه جلود التماسيح، فرخ العقاب صيدها ما يلايح، من مخلب للخرب دكتور تشريح، يفر النحر لو حال دونه صفايح، طرح الحماد ولا اندعت بالملاويح، ولا سجلت من قبل وسط اللوايح، ما تشبه الا طرح نسل الزحازيح، السيل كساب الثنا والمدايح، اللي عرضت لي طايره شبه تلميح، في حروة الارقط بذيك المسايح، عرضتها في زاجل بعد تجنيح، وراحت هوا قبل الرعاف يتطايح، اضفها ومن الفرح ودي اصيح، واعلن على الكنود الكل الشرايح، واصدر عوض جبار عنها تصاريح، واعطى سعد ملوح فيها منايح، مزادهم ما هو بيحتاج توضيح، صيته سوات العود بالطيب فايح، في مربط السلطان رفعه وترجيح، يعطى عليه من النشامه نصايح، من فرحتي فرحه وجميع الطواريح، ونزاح من وسط الاضلاع جايح. سلام سلام.